الله يسعد اوقاتكم جميعا متابعينا اللي عم يتابعونا على هي الصفحة وعلى قناتي على يوتيوب. عندنا اليوم هذا السؤال بالنظري عليه درجتين اذا اجاكم بالفحص، عم بيقول كم عدد المقطورات التي يجوز قطرها خلف سيارة الركوب؟ يعني نحن كم مقطورة بيسمح لنا انه نحن لما نكون ماشيين بسيارة وبدنا ناخذ معنا Anhänger اللي هي العربة اللي عم نجرها بالسيارة، كم مقطورة؟ راح أعطيكم لتجاوبوا على هذا السؤال بعض الثواني، وأنا راح آخذ لي شفة زهورات. يلا يا رب. وقبل ما نبلش يا ريت تضغطونا على زر القلب الإيجابي على هذا السؤال اللي هي مقطورة واحدة. هذا كان السؤال معنا لهذا اليوم، بتمنى تكونوا عم تستفيدوا من هي السلسلة. تابعوا الفيديوهات القادمة، شوفوا الفيديوهات السابقة، وانتظروني بالفيديو القادم. كان معكم أنا مدرب سواقة بايرن سالم قاسم، وإذا بتعتازوا أي شيء أنا موجود هون لأساعدكم. اكتبوا لي إياه بالتعليقات أو ابعتوا لي إياه برسالة. برحب فيكم جميعا والسلام عليكم.